الزول الاول نقلا ديال الاستوديو كسدوق الاستوديو الظاهره كوا قلا غنسوجل ال سي دي الكاريلين 38 ان شاء الله لا شونسون كي متسلمه كيا ديال 30 ريالين ديال السي دي ومن طوا قلا غنسوجل ديال الكليب الواحد عمر ميلو فيزيون عمر برودكتور ان شاء الله دينا وني عجبن تجيها ولا هنا راه صويض ان شاء الله. الزول عمر مرحبا يسوع العرضيه غنمشي غنمشي مليح دونك هسه قلنا نخدم نبريباري البرودوي نسو مليح مليح هي اون فيت سي اون بويتيس دونك لا تسم دياست تسد تخدم ثم دياست باش هون كتكوفري سكون ابل خاص خدمه ديال السلامه خدمه دي ميوزيك اي تو سا دونك لو جور نمسك رونديفو تو سا دغيا ستوديو سوف ديال الشونتور ديال شنو دايرين انت تسمع حسيس تولها غاس بلي شنو هكنيدس كاع فوق دوينا مسلايغتو مليح ناس ودي واش شنو غير واش اسمو لا بويزي لك ودين كي على عمر شنيغ على عمر وين تو سابرون دو مونك سلي عم تشنوض تو شونج جوست تسنيكم دي سيارة لي ميلودي وي هنا سي با بروبليم لي ميلودي باش تخدم تم ديال العالية الساعات القيت العالية لي ميلودي جو اسيي نخدم دي ميلودي en fonction ينمتمي en fonction le registre يميلاقن فوكال يميلاقن ان شاء الله هذا ان شاء الله تنجح هذه puis c'est tout. Bon, elle a hésité, sincèrement, elle a hésité, mais quand même, elle a le courage, elle a pris vraiment, elle s'est engagée. Pour moi, c'est ça la réussite. Déjà, elle a réussi. Le fait qu'elle s'est engagée, c'est une réussite. Et la vraie réussite, en fait, elle vient, et j'ai confiance en elle. Je suis sûr que ça va donner quelque chose quand même. Hein. Maintenant, voilà. Bonne continuation à tout le monde. Merci beaucoup. سعام الحق توهم